لنبدأ الحصة المباشرة في درسي repère dans le plan plus équation d'une droite. Le repère orthonormé OIJ. شنو هو le repère orthonormé؟ المعلم المتعامد المنظم. Un repère orthonormé شنو هو؟ عندنا يتكون من محورين، محور الأفاصيل ومحور الأراتيل. L'axe des abscisses. L'axe horizontal c'est l'axe des abscisses. L'axe vertical c'est l'axe des ordonnées. محور الأفاصيل هو المحور الأفقي أو المحور الأراتيب هو المحور العمودي كيتعامدوا، ولكن قلنا أورتونورمي يعني متعامد ممنظم. نورمي معنى بأن أو إي الوحدة أو إي كتساوي أو جي كتساوي واحد. راه هاد واحد راه ماشي هي واحد سنتيمتر ولا واحد كيلومتر ولا واحد متر، هي واحد. يعني إلا قلنا هنا أو إي هاديك هاد التدريجة واحد، هنا جوج، هنا ثلاثة، قبل صفر هنا راه عندنا صفر، إذا هنا ناقص واحد ناقص هنا ناقص ثلاثة. من فوق صفر يعني أو جي كتساوي هنا واحد، هنا جوج، هنا ثلاثة. راه هاد واحد راه ما كتعنيش واحد سنتيمتر. مثلا إلا عطاو لكم في شي تمرين معين، مثلا قال لك دون ان روبير اوتونومي او اي جي او اي ايكال او جي، وعاطيك مثلا هنا 6 سنتيمتر، وقال لك عاطيك مثلا نقطة ذات الإحداثيات مثلا جوج ثلاثة مثلا، وقال لك مثل نقطة في المعلم المتعامد المنظم. مني غترسم المعلم راه غادي دير الوحدة 6 سنتيمتر، بمعنى غندير محورين متعامدين من او نقطة او الاصل ديال المعلم، غندير بالمسطرة 6 سنتيمتر، مثلا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. هذه هي 6 سنتيمتر، ماشي غادي نكتب هنا 6، لا، غادير نقطة اي. اذا او اي راه هاد او اي راه كتساوي واحد، ولكن او اي بالسنتيمتر عاطي لك 6 سنتيمتر، بمعنى ان او اي فيها 6 ديال التدريجات، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. جيد، كنتمنى بانكم فهمتوا ان روبير اورتونومي. الاغلبيه الا ما ذكروا لكمش قال لك ان روبير اورتونومي او اي جي وما اضافوش، قال لك او اي كتساوي او جي كتساوي مثلا جوج سنتيمتر ولا ثلاثة، دير الوحده اللي بغيتي. مثلا خدام انت في الورقه عندك لي كارو، هذاك الكارو ديروا الوحده ديالك، مثلا كارو هو هذا، دير الوحده ديال او اي كتساوي او جي على اساس او اي المسافه او اي كتساوي او جي. كوردوني دان بوين، احداثيات نقطه. On considère le repère orthonomie OIJ. On a un point في le repère يعني M. هذه النقطة M عندها الإحداثيات XM YM. Le point M a pour coordonnées XM YM. علاش كاتبين XM؟ يعني X هو l'abscisse، M majuscule يعني l'abscisse du point M، YM l'ordonnée du point M. XM فين كيكون sur l'axe des abscisses، l'axe horizontal يعني المحور الأفقي هو محور الأفاصيل، سكون ابيل l'axe des abscisses. كنديروا الإسقاط ديال النقطة M، يعني كنرسموا مستقيم عمودي لمحور الأراتيب كيتقاطع لينا مع محور الأفاصيل في واحد النقطة اللي هي هذه كنسميو ليها XM، يعني هذيك النقطة وهذيك القيمة راه هي XM. عاوتاني كنرسموا on trace une droite passant par M parallèle à l'axe des abscisses، بمعنى كنرسموا واحد المستقيم يمر من M يوازي محور الأفاصيل، ملي كيتقاطع لينا مع محور الأراتيب هذيك القيمة راه سميتها YM. إذا النقطة M عندها الإحداثيات XM YM. XM c'est l'abscisse، YM c'est l'ordonnée. دائما العدد الأول اللي كيكون في هاد الزوج هو الأفصول والثاني الأرطوب. ديتيرميني لي كوردوني دو بوين ام. يلا جاوبوني في التعليق. حدد إحداثيات النقطة ام. خدامين في معلم متعامد ومنظم. برافو. لي كوردوني دي بوين ام سون 2 et 3. اصلا هاد النقطه ام رسموا لينا مستقيم يمر من ام يوازي محور الاراتيب parallèle à l'axe des ordonnées. Le point d'intersection avec l'axe des abscisses c'est bien ce point. هاد النقطه هادي شنو هي القيمه ديالها؟ عندنا او اي قلنا كتساوي واحد، اذا هاد التدريجه الثانيه كتساوي جوج. اذا ام ا بور ابسيس اللي هو اكس ام هي القيمه ديال التقاطع هي جوج. الأورطوب
رسمنا مستقيم يمر من ام يوازي محور الافاصيل. النقطه ديال التقاطع مع محور الاراتيب افيك لاكس دي زوردوني هي هذه. القيمه ديالها شنو؟ او جي راه كتساوي 1. هذه 2 اذا هذه 3. اذا لوردوني سي بيان 3. اذا ام a pour coordonnée 2 3. L'abscisse du point M c'est 2 et l'ordonnée du point M c'est 3. تبارك الله عليكم كلشي جاوبتو مزيان. اذا لينامور. Lire dans le repère OIJ les coordonnées des points P, Q, R, S, T et U. يعني خصك تقرا في المعلم المتعامد المنظم. حنا خدامين دائما بمعلم متعامد منظم. لي كوردوني احداثيات النقط P و Q و R و S و T و U. نبداو كيفاش غنقراو الاحداثيه ديال واحد النقطه. لاحظوا جيدا نبداو بالنقطه بي. هي النقطه بي. غادي نرسمو مستقيم يمر من النقطه بي يوازي محور الاراتيب. on va tracer une droite passant par P parallèle à l'axe des ordonnées. يعني غادي نرسمو مستقيم يمر من بي كيوازينا محور الاراتيب. النقطه ديال التقاطع ديال المستقيم اللي رسمنا اللي هو منقط تنقيطات وصافي. النقطه ديال التقاطع مع محور ديال لاكس دي زيكس هي هذه. اذا النقطه بي الافصول ديالها هي هذه القيمه. وهذه القيمه شحال هي؟ حنا عندنا او اي كتساوي 1. اذا عندنا هنا 1 هنا 2 هنا 3 هنا 4 اذا هنا 5. جيد. اذا لو بوين بي ا بور ابسيس 5 اي لوردوني شحال؟ غنرسمو مستقيم يمر من بي كيوازي محور الافاصيل. النقطه ديال التقاطع مع محور الاراتيب هي هذه. القيمه ديالها شحال؟ او جي كتساوي 1 هنا 2 هنا 3 اذا 3 5 3. جيد. اذا كنرسمو on trace une droite passant par P parallèle à l'axe des ordonnées. Le point d'intersection avec l'axe des abscisses est bien la valeur هنا قلنا 2 3 4 هنا 5 هنا 2 هنا 3. اذا le point P a pour coordonnée 5 3. le point Q غادي نرسمو مستقيم يمر من Q يوازي محور الاراتيب. نقطه التقاطع مع محور الافاصيل هي هذه. القيمه ديالها شحال؟ قبل صفر هنا اورا الاحداثيه ديال النقطه او اصل المعلم هي 0 0. اذا هنا ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 هذه ناقص 4 ناقص 5 اذا ناقص 6 1 2 3 4 5 6 اذا ناقص 6. النقطه Q a pour abscisse -6 et l'ordonnée on va tracer une droite passant par Q parallèle à l'axe des abscisses. نقطة ديال التقاطع مع لاكس دي زوردوني هي القيمة 3 إذا -6 3. Le point R on va tracer une droite passant par R parallèle à l'axe des ordonnées. Le point d'intersection avec l'axe des X l'axe des abscisses هي القيمة هذه القيمة 7 إذا 7. On trace une droite passant par R parallèle à l'axe des abscisses. Le point d'intersection avec l'axe des Y l'axe des ordonnées القيمة ديالها هنا عندنا ناقص 1 ناقص 2 اذا ناقص 3. اذا لوردوني سي بيان -3. لو بوين تي غادي نرسمو مستقيم يمر من تي موازي لمحور الاراتيب. نقطه التقاطع مع محور الافاصيل هي هذه. القيمه ديالها ناقص 5. ار اس بقات لينا اس فين هي؟ اوي اس معذره. هاد النقطه اس نقطة اس كتنتمي لمحور الافاصيل. اي نقطة مثلا عندنا ام مثلا واحد النقطة ام كتنتمي لاو اي. او اي هو محور الافاصيل. راه الافصول ديال النقطة ام هو الافصول ديالها اكس ام ولكن الارتوب دائما كيكون 0. جيد. اذا اس هاد القيمة الافصول القيمة ديال هاد النقطة القيمة ديالها ناقص 4 اذا ناقص 4 الارتوب دائما كيكون 0. لو بوين تي لابسيس سي بيان هاد القيمة اللي هي -5 إذا لابسيس سي -5 et l'ordonnée c'est bien -3. le point U كما تلاحظون النقطة U كتنتمي لاكس او جي يعني لاكس دي زوردوني. أي نقطة كتنتمي لمحور الأراتيب راه الأفصول ديالها 0. إذا هاد لو بوين U الأفصول
0 ça veut dire l'abscisse 0 et l'ordonnée c'est bien YU. اذا القيمه ديال هذه النقطه هنايا ديال يو شنو هي؟ عندنا ناقص 3 ناقص 4 اذا ناقص 5. اذا 0 ناقص 5. Placez dans le repère OIJ les points suivants. P apport coordonnées 4 5, Q apport coordonnées moins 7 2, R apport coordonnées moins 8 moins 3, S apport coordonnées 0 moins 3, T apport coordonnées 5 moins 1, U apport coordonnées moins 6 2. نبداو بالنقطه P. L'abscisse du point P هو 4. نمشي سور لاكس دي زيكس هي المحور الافقي، نقلب على القيمه 4. هذه 1 2 3 4. اذا ها 4. لوردوني سي 5. نمشي سور لاكس دي زوردوني يعني لاكس دي زيغريك، نقلب على 5. ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5. هذه هي 5. اش غندير؟ غادي نرسم مستقيم كيمر من 4 موازي لمحور الاراتب. غادي نحط هذيك القيمه 5 وغادي نرسم مستقيم كيمر عاوتاني من 5 موازي لمحور الافاصي. النقطه التقاطع ديال المستقيم اللي رسمناه هي هذه. اذا بي معذره. اذا النقطه الاولى هذه هي بي ذات الاحداثيات 4 5. كيو ذات الاحداثيات ناقص 7 ناقص 2. اذا لابسيس اكس كيو هو ناقص 7. إذا ناقص 7 على يسار 0 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 ناقص 6 ناقص 7. غادي يجي هنا. انتوما في الامتحان إلا عطاو لكم خصكم تكملوا نيشان ترسموا المعلم ناقص 3. إذا لابسيس سي بوان 7. لوردوني سي 2. لوردوني دي بوان كيو سي 2. الو غادي نرسموا مستقيم كيمر من ناقص 7 موازي لمحور الاراتب ونحط القيمه جوج هي هذه. اذا نقطه التقاطع حنا عندنا لي كارو كتجي لينا ساهله. اذا هذه هي النقطه كيو. النقطه ار بور كوردوني موان 8 موان 3. موان 8 سي بيان لابسيس. اذا موان 8 هي اجي هنايا ها موان 8 اي موان 3. موان 3 راه سور لاكس دي زوردوني لاكس دي زيغريك. اذا ها موان 1 ها موان 2 ها موان 3. اذا جو في تراسي اون دروات باسون بار لابسيس موان 8. غنحضي لوردوني موان 3 ونرسم عاوتاني مستقيم غير نقيطات وصافي من ناقص 3 من لوردوني ناقص 3. النقطه ديال التقاطع هي هذه اللي هي ار. اس 0 يعني لابسيس 0 اي لوردوني موان 3. اذا هذه النقطه اس كتنتمي لاكس دي زوردوني يعني 0. غنمشي نقلب على موان 3 لوردوني موان 3 هي هذه النقطه اس. جيد. النقطة تي 5 موان 1 لابسيس سي 5. إذا 4 5 هي هذه موان 1 راه هي هنا لتحت. إذا غادي ندير نقيطات. النقطة ديال التقاطع غادي تكون هي هذه. إذا النقطة تي يو موان 6 لابسيس موان 6 اي لوردوني 2. لوردوني 2 هو هذا. إذا غادي نرسم مستقيم غيتقاطع ليا مع هذاك النيت اللي رسمت قبيله. إذا النقطة ديال التقاطع هي هذه هي النقطة يو. كوردوني دان فيكتور إحداثيات متجهة soit A pour coordonnées x a y a et B pour coordonnées x b y b. Le vecteur A B a pour coordonnées x b moins x a et y b moins y a. On écrit A B a pour coordonnées x b moins x a y b moins y a. لتحديد إحداثيات متجهة مثلا A B كنبداو عندنا A B. هاد A هو l'origine du vecteur وبي l'extrémité. دائما في التحديد pour déterminer les coordonnées d'un vecteur on commence par l'extrémité. كنشدو l'abscisse d'extrémité B عاد moins l'abscisse de l'origine A. بمعنى النقطة الثانية يعني l'extrémité x ديال B ناقص x A وفي الأورتوب ديال المتجهة B كنديرو الأورتوب ديال النقطة B ناقص الأورتوب ديال النقطة A. إذا نعطيو مثال. On donne A pour coordonnées moins 1, 2 et B pour coordonnées moins 3, 4. On veut déterminer les coordonnées du vecteur AB. إذا ديما بقات تكتبوا الصيغة. عاطيك AB إذا ندير AB. ديما كنبدا بالإكستريميتي. كنبدا بلابسيس دو ليكستريميتي اللي هي النقطة B. إذا إكس B موان عاد إكس A. ونجي ندير Y عاوتاني باغاي بور لوردوني Y B موان Y A. Ensuite je remplace. إذا AB المتجه AB إكس بي. واحد القضية غنوريها لكم في الامتحانات وفي التمارين.
ملي يكون عندكم لي كوردوني مثلا اعطيك ا بي سي دي مثلا 3 4 النقط باش ما تغلطش اجي النقطه ا الاول هو لابسيس كتب في ورقه الوسخ مثلا دير اكس ا ايغريك ا هنا بي موان 3 سي لابسيس دو بوين بي قبل ما تبدا الخدمه اكس بي ايغريك بي باش ملي غادي تجي تعوض ما تتلفش. بعض المرات تمشي تبغي تهز مثلا اكس بي تمشي تهز ايغريك بي ما درتيش هاد الطريقه. دير هاد الطريقه في ورقه الوسخ اكس بي نمشي لاكس بي هي باينه ليا من تحتها ناقص 3 كتبها جيد. اكس هي مكتوبه هنايا من تحتها موانزه ولكن حضي هاد ناقص الاول راه عندك موانزان ديال اوفصل وهاد ناقص ما تنساهش ديال الفرق. اذا ناقص واحد ايغريك بي من تحتها 4 نكتب 4 ناقص ايغريك من تحتها 2 نكتب 2 بكل بساطه. اذا بي بور كوردوني موان 3 موان 1 موان 1 كتعطينا انا كتبها لكم باش مزيان كتعطينا زائد 1 ناقص 3 زائد 1 هي ناقص 2 4 ناقص 2 هي 2. اذا لو فيكتور ا بي بور كوردوني موان 2 اي 2. Égalité de deux vecteurs. Soit AB a pour coordonnées xb moins xa, yb moins ya. هادو هما لي كوردوني ديال لو فيكتور AB. وعندنا واحد لو فيكتور دي سي دائما كيبداو من ليكستريميتي يعني الاوفسول ديال النقطه سي يعني ليكستريميتي عاد الاوفسول ديال لوريجين اكس سي موان اكس دي يغريك سي موان يغريك دي. ا بي ايكال دي سي هاد المتجهه ا بي كتساوي لينا هاد المتجهه دي سي شنو كتعني؟ عندنا التساوي. الا درنا التساوي كتعني بان الاوفسول ديال المتجهه ا بي كيساوي لنا الاوفسول ديال المتجهه دي سي وكذلك الارتوب ديال المتجهه ا بي كيساوي لنا الارتوب ديال المتجهه دي سي. يعني اكس بي موان اكس كتساوي اكس سي موان اكس دي عاوتاني ايغريك بي موان ايغريك كتساوي ايغريك سي موان ايغريك دي. كوردوني دو ميليو دان سيغمون إحداثيات منتصف قطاع سوا A pour coordonnées x a y a et B a pour coordonnées x b y b. M est milieu du segment AB. M ذات الإحداثيات شنو؟ لاحظوا جيدا في المعلم عندنا النقطة A ذات الإحداثيات الأفصل هو x a الأرتوب y a. النقطة B ذات الإحداثيات x b الأفصل هو x b الأرتوب هو y b. M منتصف القطعة AB يعني المسافة AM كتساوي لنا المسافة AM. بالنسبة لتحديد إحداثيات pour déterminer les coordonnées du point M milieu du segment AB on prend l'abscisse du point A plus l'abscisse du point B sur 2. يعني كنديروا مجموع أفصولاي الأفصول ديال النقطة A وأفصول ديال النقطة B. يعني الأفصول ديال النقطة A زائد أفصول ديال النقطة B ولكن كنقسموا على 2. عاوتاني كناخذوا الأورتوب زائد الأورتوب وكنقسموا على 2 كنديروا عملية الجمع. إذا طريقة سهلة بزاف. إذا XA plus XB sur 2 YA plus YB sur 2. Distance de deux points dans un repère orthonormé. المسافة بين نقطتين في معلم متعامد ممنظم. Dans un repère orthonormé OIJ si A a pour coordonnées XA YA et B a pour coordonnées XB YB. لاحظوا جيدا النقطة A الإحداثية ديالها XA YA. حنا دايرين بالنسبة للمعلم المتعامد باين بأن هاد XA كتساوي 2 و YA كتساوي 2. حنا غير عاطين لها XA YA بحال ما عارفينش. النقطة B الإحداثي الأفصل هو XB الأورتوب YB. لاحظوا جيدا انطلاقا من الشكل عندنا القطعة AB المستقيم الذي يمر من النقطة B ويوازي محور الأراتيب هو عمودي على هذا المحور ديال الأفاصيل جيد. والمستقيم اللي كيمر من A موازي لمحور الأفاصيل راه هو حتى هو عمودي على محور الأراتيب. هذه النقطة ديال التقاطع ديال هاد المستقيمين كيكونوا لنا هنا تعامد جيد. إذا رسمنا مستقيم يوازي محور الأفاصيل وهذا مستقيم يوازي محور الأراتيب راه التقاطع يكون لنا
زاويه قائمه. اذا هذه النقطه حنا مثلا نسميو ليها سي. جيد. ودابا تلاحظوا معايا هاد المسافه من ا لسي هذه، الا درنا الاسقاط ديال النقطه ام على محور الافاصي راه هي هذه الاسقاط ديالها، والاسقاط ديال النقطه سي على محور الافاصل هي هذه. هاد المسافه ا سي راه هي نيت هاد المسافه هذه كامله، هاد ا سي هي هذه. جيد. واخا النقطه او ذات الاحداثيات صفر صفر، اذا هاد القيمه هنا صفر. نقول مثلا هذه او اي هي واحد، وهنا هاد القيمه ديال هاد التدريجه جوج، وهنا ثلاثه، وهنا اربعه، وهنا عندنا خمسه. هاد المسافه من هنا نقولوا ليها حنا مثلا ا بريم، حنا نقولوا ليها ا بريم سي بريم. هاد المسافه ا بريم سي بريم شحال كتساوي نورمالمون؟ هاد المسافه ا بريم سي بريم حنا راه بغينا المسافه غير من هنا حتى لهنا، راه هي نورمالمون المسافه من النقطه او حتى النقطه سي بريم ناقص هاد المسافه هذه الصغيره، هاد من او حتى لا بريم. جيد. اذا المسافه ا بريم، المسافه ا بريم سي بريم، هاد القطعه ا بريم سي بريم هي المسافه من او حتى لسي بريم ناقص المسافه او ا بريم. جيد. اذا هاد او سي بريم شحال كتساوي؟ راه هاد او سي بريم هي عندها اكس بي، حنا عاطي ليها 5، غنقولوا نديروا حنا 5 ناقص، وهاد او ا بريم يعني من او يعني من صفر حتى لاد ا بريم القيمه ديالها جوج. وباش مثلنا حنايا راه عندنا 5 راه القيمه ديالها اكس بي. جيد. والقيمه ديال جوج شنو هي؟ راه هي اكس ا. بمعنى المسافه ديال ا بريم سي بريم اللي هي اصلا هي ا سي راه هي اكس بي موان اكس ا. جيد. عاوتاني نشوفوا هاد المسافه هادي شحال كتساوي. هاد المسافه هادي راه هي نيت هاد المسافه، وهاد المسافه اللي عندها ايغريك بي راه هي نورمالمون من هنا حتى لهنا، يعني من او حتى لهاد النقطه اللي هي القيمه ديالها ايغريك بي ناقص هاد المسافه من او حتى لهاد النقطه اللي هي نورمالمون ايغريك ا. اذا ايغريك بي موان ايغريك ا. اذا جيد. اذا هاد المسافه من هنا حتى لهنا اللي هي اصلا هي هذه راه هي الاورتوب ديال النقطه بي ناقص الاورتوب ديال النقطه ا. وكما قلنا قبيله عندنا المثلث ا بي مثلا عندنا النقطه سي مثلث قائم الزاويه في النقطه سي. اذا نستطيع تطبيق مبرهنه فيثاغورس المباشره. on peut bien appliquer le théorème de Pythagore. شنو هو l'hypoténuse dans le triangle ABC؟ هو الضلع المقابل للزاويه القائمه. الزاويه القائمه هي ا سي بي، اذا الضلع المقابل هو هذا. اذا نقدروا نكتبوا ا بي او كاري ايغال شنو؟ ا سي او كاري ولا سي ا او كاري بلس سي بي او كاري. انا راه كندير معكم هذا الشيء ديال المسافه، وخصوصا الناس اللي بغاو يمشيو يديروا جدع مشترك علمي، كنديروا لاناليز باش تعرفوا اي حاجه منين جات، ماشي غير بقى تخدم هكذاك على الله، باش تعرف الطرق التحليليه كيفاش المسافه، تعرف باش ابخي ملي توصل للثانوي غتعرف تخدم الماط، ماشي غير بقى غير حافظ، راه الحفاظه في الماط ما خداماش. اذا هاد ا بي او كاري راه حنا كنقلبوا اصلا على ا بي او كاري. اذا هاد السي ا او كاري، هاد السي ا راه عارفين السي ا كتساوي اكس بي ناقص اكس ا. اذا غندير اكس بي ناقص اكس ا وراه عندي او كاري، ندير لو تو او كاري زائد سي بي، راه سي بي هي ايغريك بي موان ايغريك ا، الوغ ندير ايغريك بي موان ايغريك ا لو تو او كاري. اذا لاحظوا جيدا عندي ا بي او كاري كتساوي اكس بي موان اكس ا لو تو او كاري بلس ايغريك بي موان ايغريك ا لو تو او كاري. غندخل عليهم لا راسين كاري، انا باقي كنقلب على ا بي. اذا لا راسين كاري دو ا بي او كاري راه هي ا بي، راه ما تعطيناش ا بي او ناقص ا بي لان المسافه كتكون موجبه. اذا كتعطي لينا لا راسين كاري ديال اكس بي موان اكس ا لو تو او كاري زائد ايغريك بي موان ايغريك ا لو تو او كاري. اذا هاد المساله ها هي غنحطوا ا بي او كاري غتعطي لينا اكس بي موان اكس ا لو تو او كاري بلس ايغريك بي موان ايغريك ا لو تو او كاري. اذا المسافه ا بي بحال كندخل عليهم لا راسين، اذا هي معذره هي ا بي كتساوي لا راسين كاري ديال اكس بي موان اكس ا لو تو او كاري بلس ايغريك بي موان ايغريك ا لو تو او كاري. اذا الا كطلبوا لكم في السؤال شي تمرين وحسوا مثلا المسافه مثلا ا بي، غتكتب هذه الصيغه
بدا ليهم انت بالنقطه الثانيه بي نورمالمون حتى الا بديتي بالنقطه ا راه ماشي مشكل، حيت لو كاري مثلا الا قلنا اكس بي مو اكس ا لوتو او كاري راه هي نيت اكس ا مو اكس بي لوتو او كاري. اذا هذه العلاقه مثلا قلنا دي سي، مثلا حنا قال لك احسب المسافه دي سي، غتقول اكس سي غدير لا راسين كاري بيان سور، غادي تقول اكس سي مو اكس دي لوتو او كاري. بديتي بالسي راه عندك الترتيب، بديتي بي كمل ببي، اذا ومن بعد غندير بلس y سي موان y دي لوتو او كاري.